لكم الحقيقه، حيت ما يمكنش لي انا ربي عطاني فلوس ونبقى نبين لكم باللي ما عنديش. هاد القضية ما تنحملهاش. ربي عطاك، تهلاي في راسك، شري حوايج لراسك. شوفوا، بنادم كيبقى يشوف داكشي من برا، كيبقى يحكم: فلوس الحرام، فلوس دبي، فلوس. تلقى واحد عمرو تفرج فيك، تتبان ليه دريه وخوها هي كبر منه، كبر منه، اش كدير؟ منين جبتي الفلوس؟ فاش فهمت؟ يعني بنادم ما عايش معاك، ما عارفكش انت شكون، ما جالسش معاك، ما تعرفكش انت كيفاش دايرة وكيجي كيحكم. Hi حبي، كديرين؟ بخير؟ لبس عليك واشو؟ بدا شحال ديما قلت لكم hi حبي، ما تخيلوا شحال توحشتكم. دابا نهضروا. ويلي على السم في بنادم، ناري ما يمكنش. و اجيو نهضروا على les commentaires دابا. واخا ما كنبغيش نجاوب الصراحة les commentaires داكشي، ولكن غنجاوب. بكل حاجة عندي الجواب ديالها، فهمتي؟ يعني كل حاجة وعندي الجواب ديالها. بالنسبة للناس اللي كيقولوا فلوس الحرام، هذاك الحانوت ماشي بفلوس الحرام، حيت داك الحانوت من شحال هادي وانا كنوجد ليه. ولا كنتو عاقلين، الناس المتتبعين ديال القدام، شحال هادي فاش كنت ساكنة في حي السلامة قلت لكم راه غندير محل. انا داك المحل كنت بغيت ندير فيه محل ديال الحوايج. باش تعرف، كنت بغا ندير فيه محل ديال الحوايج. شي امور تعكسوا ليا، شي حوايج وقعوا ليا. هادشي فاش كنت ساكنة في حي السلامه، فاش كنت ساكنة في دارنا، كنت غير داك المحل كنت بغيت نديرو محل ديال الحوايج. الساعة ما كتبش، وقع صراحة شي حوايج خايبين وكان فيها خير، صافي خلينا داك المحل مسدود. داك المحل ديال بابا، donc ديالنا، ما كاينين ما والو. داك المحل ديالنا ديال بابا، كان خدام، كان خدام فيه حلاق. ملي بابا مرض راه المحل بقى مسدود، كيدار فيه غير داكشي اللي ما تنبغيوش حنا. انا قلت بعدا هذاك المحل ما يبقاش مسدود، دار فيه شي حاجه، الله يجعلو غير شي حاجة بسيطه. الله خلاتها ماما، قالت لك واخا ديروا فيه غير جافيل وتيد وما يبقاش خاوي. والله قالت ماما واخا ديروا فيه غير جافيل وتيد المهم يبقاش خاوي. المهم فهمتي، راه خدام داك المحل، ما يبقاش مسدود، ديروا فيه. اش كنا دايرين فيه؟ كنا دايرين فيه سداري ما بغيناش، زربيه ما بغيناهاش، صباط ما باغينوش، بحال دايرينو بيت الخزين ولا واش، فهمتوا؟ بحال دايرينو تحت الدروج. صافي، كما قلت لكم ما كتبش، واي حاجة ربي كيعكس فيها فراه فيها خير. نقدروا حنا ما كنشوفوش كلشي، المهم ربي كيشوف من الفوق، عارف اشنو هو كاين. دابا شي شهرين ونص بعد، قبل من راس العام، قبل من خويا يبدا يدير دوك الفيديوهات وداكشي، زعما يولي كيدير السوشيال ميديا وداكشي، قلت كنت انا جامعه شي بركه، كنت بعت الطوموبيل. نقول لكم، شوف، نقول لكم الصراحه، كنت بعت الطوموبيل. دوك الفلوس اللي بعت بهم الطوموبيل قلت هادو غادي يبقاو عندي، غنخسرهم ولا غادي ندير بهم شي حاجة ولا غادي نخليهم غير محطوطين حتى نجمع لشي حاجة اخرى. هادو اني ندير بهم شي حاجة باش فهمتي، ندير شي حاجه. بقيت كنفكر نفكر نفكر نفكر، قلت هاد الفلوس غادي نحل بهم محل، ماشي ليا، لخويا. صافي بقينا كنفكروا نفكروا نفكروا نفكروا، داك المحل اش غيدير فيه، اش غيدير في داك المحل. بقينا كنفكروا، قلنا بيجامات ديال البنات، قلنا حوايج ديال الدراري، قلنا المهم قلنا بزاف د الحوايج. شوية هو يقول لينا بابا ديروا play. صافي سمعنا من بابا، شدينا داك المحل. كان بعدا خايب الصراحه، كان خايب، كان حالته. شديناه، صلحناه، قاديناه، درنا فيه الصراحة داكشي زوين. خسرنا عليه فلوس نيت ديال بصح في داك الصليح. الصليح كيدي الفلوس باش تعرفوا. عرفتوا الناس اللي كيصلحوا هما اللي عارفين علاش دابا كنهضر. عرفتي ملي كتبغي تصلح، اقسم بالله الفلوس اللي كيدي الصليح راه ما كيديرش داكشي اللي كتشري وكتحطو. الصليح كيدي الفلوس. شي الا بغيتي تصلح غير حيط، خلاه جدي الله يرحمه فضلنا، الا بغيتي تريب غير حيط راه خاصك فلوسو. الا بغيتي تريب غير حيط وتعاود ديرو راه شحال ديال الفلوس غيجبد لك داك الحيط. صافي، وداك المشروع كما قلت لكم ماشي ديالي، واخا ديال خويا بحال ديالي، ولكن هذاك المشروع ماشي ديالي. donc دابا دوك الفلوس اللي محلولين بالمحل دابا، شوفوا، بنادم كيبقى يشوف داكشي من برا، كيبقى يحكم: فلوس الحرام، فلوس دبي، فلوس. تلقى واحد عمرو تفرج فيك، تتبان ليه دريه وخوها هي كبر منه، كبر منه، اش كدير؟ منين جبتي الفلوس؟ فاش فهمت؟ يعني بنادم ما عايش معاك، ما عارفكش انت شكون، ما جالسش معاك، ما تعرفكش انت كيفاش دايرة وكيجي كيحكم: فلوس. فهمتوا؟ donc انا ما كنتقلقش. عرفتوا علاش؟ انا عارفه راسي، بابا عارفني، خويا عارفني، ماما عارفاني. donc هذه اهم حاجه، هي نكون عارفه راسي. علاش؟ حيت شي تدا في هضره بنادم تقدر تسطى، تقدر تفرفر، وملي غتسطى ولا غتفرفر ما غاديش يعقل عليك حتى شي واحد. بنادم راه داوي، بنادم كيكتب commentaire وكيمشي، انت غتبقى تشد في داك ال commentaire؟ لا، ما يمكنش. وصافي، هادشي اللي كاين. حلينا المحل، درنا الافتتاح ديالو. الناس اللي كيقولوا واحد الموضوع اخر. الناس اللي كيقولوا درتو افتتاح على قبل بلاي، شوفوا، انا كما قلت لكم كنفرح لاي حاجة درتها انا كنفرح. بحال نهار درت permis، كانت كتجيني شي حاجه، وتقدر تجيكم نتوما شي حاجة عادي، ولكن انا كانت كتجيني شي حاجة اللي حاجة انا كنقول انا ما نعرفش نسوق، ما كنعرفش نسوق، ما يمكنش نشد permis، كنت كنقول غنسقط حيت ما كنتش كنمشي. وكان اللي كيسوق راه السوقان في الدم. ماشي، شوفوا، المدرسة ماشي اللي كتعلمك الشيء. اللي كيسوق دابا حاليا، اللي كيسوق الطوموبيل، ماشي المدرسة اللي علماتو، كيتعلم من راسو. ما كاينش شي واحد كيعلمك في الدنيا، كاين اللي كيعطيك غير، فهمتي، غير افكار، غير نصائح، صافي. اما كاع اللي كيسوق الطوموبيل كيتعلم من راسو، ما كاينش شي واحد غادي يعلمو، واش فهمتوا؟ المهم هذا موضوع اخر، خليوه. قلت لكم كيقولوا درتو افتتاح على قبل بلاي، انا فرحت لخويا حيت دار مشروع ديالو، حيت في داك المشروع غيهز به راسو، وهذيك هي البداية ديالو. والله يجعلو داك الشيء، داك البلاي، الله يجعلو يدخل غير 20 درهم ربح في النهار، فراه مزيان. المهم داك المحل ما يبقاش مسدود وصافي. هادشي اللي كنت بغيت نقول. ما كنقولهمش للناس اللي ما كيحملوش، كنقولهم للناس اللي كيبغيوني. كنقول لكم نتوما بحال خوتي، وانا عارف بزاف الناس فرحوا لي، وما يمكنش كلشي يفرح لك، راه حيت القران كيديروا لي dislike، فما بالك انتيا غادي يبغيوك الناس. نقدر نبان لكم كندير والو في السوشيال ميديا، وبصح ما تندير والو في السوشيال ميديا. انا براسي ما عارفاش كيفاش ربي وصلني لهادشي اللي انا فيه. و نقدر نبان لكم ما نستاهلش هاد البلاصه. الناس اللي ما كيحملونيش يقدر يبان لهم بلي هاد البلاصة اللي انا فيها ما نستاهلهاش، وعلاش ربي سهل عليا، وعلاش ربي عطاني الفلوس، وعلاش ربي هادي وهادي وهادي وهادي. والناس باش كيبردوا على راسهم كيقولوا فلوس الحرام، فلوس هادي، فلوس هادي. والمشكل هو انه هادشي اللي فيه انا عارفه ماشي فلوس الحرام. علاش؟ حيت انا بديت بواحد ال concept عادي، ما كنتش عارفه راسي كاع غادي نتلونسا في تيك توك ولا زعما غادي يوليو يعرفوني شوية ديال الناس. ومن تما انا اشوف انا في حد الان باقا ما عارفاش انا واش فهمت. يعني ربي اللي قادر يحول كل شيء، والله ثقوا غير في الله. انا لحد الان انا عايشه وصافي. ربي اللي شوفوا، ملي تكون نيتك زوينه، اقسم بالله ربي كيسهل عليك. كونوا اكيدين انت ربي كيسهل عليك وبزاف، وحق الله. الناس فاش كيسولوك يقول لك يلا اكدي لنا باللي هادو ماشي فلوس الحرام، غادي نقول لكم انا في الاول كنت بنت الشعب، كنت partager معكم اي حاجه، حوايج البال، وانا ما تبدلتش. باش نقول لكم انا ما تبدلتش، انا كنقول لكم الحقيقه، حيت ما يمكنش لي انا ربي عطاني فلوس ونبقى نبين لكم باللي ما عنديش. هاد القضية ما تنحملهاش. ربي عطاك، تهلاي في راسك، شري حوايج راسك، تهلاي في راسك، خرجي، ضحكي، نشطي، شري داك الحوايج اللي ما باغهمش. هادشي ما كيعنيش انه فيك العياقه، لا، هادشي كيعني انه تهليتي في راسك بداك الشيء ربي اللي عطاك. ماشي انت ربي عطاك الفلوس وتبقاي تمثلي على الناس باللي ما عندكش. هادشي ما عنديش انا في القاموس اللي عندي. انا ربي عطاني، غنتهلا في راسي، غنشري راسي شحال من حاجة باغاها. ماشي ربي عطاني نبقى نبين راسي مسكينه باش نبقى في الناس ونبقى عزيزه على الناس. هادشي ما كاينش. شي حاجة كاينه كاينه، شي حاجة ما كايناش ما كايناش. المهم خليونا في الموضوع ديالنا. صافي، الناس كيدخلوا كيديروا لك abonner. انا مثلا نقولوا انا عندي projet ديالي، مثلا نقولوا عندي انا غير هاد démaquillant، مثلا عندي هاد démaquillant، غنشوف شي وحده عندها les followers بزاف، مثلا هذيك الوحدة اختارتني انا، غتجي عندي وحده غتقول لي ديري لي اختي اشهار لهاد ال produit، غندير ليها اشهار، البنات غيشريو، donc هي غتربح. بحال مثلا story ديالي انا كيضرب غير واحد، نقولوا حنا غير القليله، واخا انا story ديالي كيفوتوا 200 K، نقولوا حنا كيضربوا غير 50 K. من ديك 50 K غتقدر تشري واحد 300 بنت غتشري داك ال produit، donc السيدة اللي عندها démaquillant غتربح وراه غتخلصك على داك الربح. اللي فاش فهمتوا هذاك الشيء كنقول انا فلوسي ماشي حرام، هاد الفلوس ماشي حرام. انا عندي الناس كيتفرجوا فيا، كن partager معكم واحد ال produit، اللي محتاجاه كتشريه، اللي ما محتاجاش ما كتشريش. ما كنبزز على حتى شي واحد يشري شي حاجة نهائيا. شي حاجة اللي كتستاهل partage كتستاهل partage. شحال من produit وصلني ما بارطاجيتوش معكم، علاش؟ حيت ما عجبنيش، ماشي حيت علاقة بالفلوس. كاينين بزاف، اقسم بالله الا بزاف ديال les produits ما كيعجبونيش، ما كنبارطاجيهمش.